من المذهل الحقيقة ما اكتشفناه في الخلاصات العشبية الزيتية في زيت الزيتون من منتجات الغذاء الميزان الموزونة وكاملة العناصر، وذلك عندما استخدمناها في حالات الربو والسعال المزمن والذي يقض عادة مضجع المريض ويهرع به للطوارئ. فقد وجدنا بعد أن هدانا الله لذلك أن دهن الخلاصات العشبية الزيتية الخاصة بالصدر، وذلك على الصدر من جهات الأربعة، يعني من الأمام من الجوانب من الخلف، يوقف هجمة الربو فورا بعد أقل من دقيقة وبدون استخدام أي دواء أو بخاخ أو أي موسع للقصبات. واكتشفنا أيضا أن دهن تركيبة خلاصات زيوت الأعشاب التي صممناها لمواجهة علاج الشقيقة في منطقة الرأس عند بداية هجمة الشقيقة له أثر السحر، إذ أنه يستطيع إيقاف هجمة صداع الشقيقة في ثواني دون أي تأثير سلبي أبدا، وبدون أي استخدام أي أدوية كيميائية أو أدوية مضادة للالتهاب. وكلما كان هذا الدهن مبكرا لهذا الخلاصات العشبية الزيتية فهذا يمنع دخول هجمة هذا الصداع بشكل صارم، والتي قد تستمر عادة كما تعلمون ل3 أيام. أما في حالة انتفاخ البطن في القولون العصبي وضغط الغازات على الصدر والقلب والمعدة وما قد يسببه ذلك من غثيان وقياء وحموضة وارتجاع، فقد وجدنا أن تطبيق طريقتنا الخاصة المبتكرة لدهن القولون تخلص من هذه الأعراض الصدرية والبطنية والمعدية بشكل مذهل غير مسبوق في دقائق معدودة. تواصلوا معنا لنزودكم بالخلاصة العشبية المناسبة وطرق الدهن الفعال المبتكرة بإذن الله تعالى.